روتين العناية ماشي حتى ليلة العيد سيدتي. اذا ما راكيش حابة يديك يكونوا هكذا وهكذا نهار العيد، كملي هاد la vidéo حتى الاخر. جيت نعطيكم astuce. شوفوا هذاك ال gommage تاع القهوة اللي كنا نديروه زمان، كنا نديروه بكري، ودوكا ولاو غير يشوفوا وحده ديرو ياكلوها. انا jamais كان عندي problème، قال لك يدمر حاجز البشرة et tout، alors que ملي وليت نستعمل n'importe gommage هو اللي يدمر لي حاجز البشره. grave parfumé، ال colorant، يديروا هذاك الحب بزاف خشين، ما على باليش. انا هذاك اللي دار لي الحب ماشي هذاك الماسك تاع القهوة وزيت زيتون ولا العسل. المهم تخدمي هذاك سيداتي وتابليكي على كامل يديك، ولا même تاع التلوه تاع القهوة هذيك اللي تبقى في الكسكاسه ولا ما بيش كيفاش تسموها نتوما. قبل ما تروحي ترميها حكي بها حركة دائريه كامل يديك، تعطيك هكا. شوفوا d'ailleurs دوك درتو تفكرت جيت نشاركو معاكم. كنت غسلت la presse وقلت والله ما نرميها parce que شفيت باللي ماما كانت ديرو دائما، قلت pourquoi pas ما نبروفيتيش بها انا تانيك، نرميهاش ونديرها في يدي، بزاف هايل، تخلي لكم في يدكم ريحه القهوه. ومن بعد جيت راح نابليكي هاد la crème hydratante تاع ميك تاع اليدين وتفارتين. كنت وريتهم لكم déjà بلي راني نستعملهم، عجبوني بزاف صراحه. البنات اللي ما يحبوش les produits اللي فيهم البارفان، هادو ما فيهم ريحه، les ingrédients ديالهم ماشي parfumés، en plus فاش هايلين، يعني les ingrédients ديالهم tellement bien ما ينفعوش غير يديك، يعني ينفعوا même للطفارتين. البنات اللي تفارتيهم طوال بصح ماشي صحاح، شغل تعبزوا غير هكا يتعوج، هاد les crèmes hydratantes بزاف هايلين. هذه crème réparatrice، هذه protectrice مخدومة بال aloe vera وال glycérine، وانا هذه راني نستعملها بزاف. هذه nourrissante، هذه تغدي vraiment بزاف هايله. هذه mains très très sèches اللي راني نستعملها هذا رمضان. وعندهم تانيك تاع رجلين كيما هذه تاع رجليني بزاف بزاف ناشفين. انا هذه راح نمدها لماما، انا هذه اللي كنت نستعملها، فيها نياسيناميد بزاف هايلة، هكا قطرة vraiment ترطب لك كامل رجليك، بزاف هايلين. وكيما قلت لكم ماشي parfumés، اللي ديرونجاو من البارفان، اللي ما يحبوش les produits parfumés، هذه اللي يكون بزاف هايلين. donc اعتمدوا هاد l'astuce وردوا لي بالخبر.